لقب النبي محمد؟ هارون. لقب النبي محمد هارون. اسبيرش بقى، اسبيرش. اسبيرش. راح اسالك سؤال، ما هي الدابة الذي ركبها النبي محمد عليه الصلاة والسلام ليلة الاسراء والمعراج؟ اللهم صل على محمد وال محمد. ما هي الدابة الذي ركبها النبي محمد ليلة الاسراء والمعراج؟ والله يا بابا. صحيح، لا والله لا. بابا ما اعرف. ما تعرف؟ يبا شباب. زين، عدد لي اسم النبي الثلاثي بس اوفو ارحم امك، عدد لي اسم النبي الثلاثي. خو عاد رياضيات، عاد تحسب اصابعك. اسم النبي الثلاثي. اسالك سؤال الاخ، اقرا لي سورة الاخلاص. والله ما احفظها. سورة علي، وين عقلك اذا اسم النبي الثلاثي ما تعرف؟ والله عقلي. الازبيره ان شاء الله سوي الاوائل. ولا كلها هيك. ايه، يلا بدون ما تنزل، يلا يلا، ايه يقدر يقدر يقدر. هاي تقدر عليها، اسم النبي ما تقدر تحفظه. هاي تقدر عليها، اسم النبي محمد ما تقدر تحفظه. خلصت يا فريق يابا. عقلك من استوعب تشرب هاي كاملة، ما استوعب تحفظ اسم النبي الثلاثي.